اصحى روح امك، اصحى وصح امك، اصحى بيه، اصحى محترم، اصحى وصح امك. كل سنة وانتم طيبين واستعدوا الفيلم يا شباب. بيبدأ الفيلم مع جيف ده شغال في المنظمة العالمية للقتل، هي منظمة عزه. قالوا له اقتل الراجل ده وهو قرر ان هو ما يقتلوش، وقال انا هتوب توبة نصيحة. حلو الكلام. قايم من النوم لقى نفسه دايخ ومدهول. يعمل ايه؟ ماشي في الصالة عمال يخبط في الحيطان، لقى السي دي ده بيشغله. لقى واحد رئيسه في المنظمة الفاسدة بتاعت عزه ويقول له انا سميتك وعملت حطيت لك سم وحقنتك يا معلم، سم بطيء يخلص عليك. حلو الكلام. قعد يصرخ زي المجنون وكسر الشاشة وطلع يجري وركب عربيته بيتصل بالبيت حبيبته ما ردتش عليه. هيخبط في دماغه زي المجنون بيتصل بالدكتور عشان يكلمه. قالت له السكرتير ان هو مش موجود. هو قاعد في العربية كده بدأ يدوخ ويتعب، لكن هو تعبان قرر ان هو يدوس بنزين على الاخر، فردت له صحته تاني. وهنا راح حانة وخانة عشان يدور على الواد ريك ده عشان يعرف هو فين. بيكلم واحد هناك بيهدده بالمسدس، قال له انا ما اعرفوش، انا شغال معاه بس ما اعرفش مكانه فين، صدقني يا مان. قال له حاضر يا باشا. هو قاعد تعب تاني. راح لواحد قال له اديني الحقنه بسرعه، ارجوك محتاج الجرعه. شويه كوكايين على الماشي بدا يفوق، الكوكايين فوقه هنا وافتكر ان هو مداس بنزين فاق وصحته رجعت له. قعد يضرب في الناس ويضربوا فيه، اداهم علقه متينه وقال يهرب قبل ما يخلصوا عليه. بيركب العربيه وبيمشي ريك بيكلمه بيقول له انت ازاي عايش لحد دلوقتي ياض؟ قال له مش هموت الا مموتك الاول يا ريكو يا بيكو. بتجري وراه الشرطه عشان تخطى حدود السرعه وبيتكلم في التليفون، عمال يكسر في كل حاجه قدامه ومش شايف قدامه غير ان هو يهرب. بيكلم الدكتور قال له بقول لك ايه، حاول تشوف الدواء والعلاج ده تاخده بسرعه لانك خلاص هتموت كده يا معلم. لحد ما قابلك خد اي جرعه من الدواء ده، دور عليه هتلاقيه. سمعني يا مان؟ قال له سامعك يا دكتور، ادعي لي يا ريس. المعلم بقى جري هنا ودخل المول وعمل حادثه بالعربيه واتقلبت، لكن قدر يطلع منها وينجو بنفسه في تاكسي هنا. لكن للاسف سواق التاكسي مشغل له اغاني هاديه، قال له شغل ياض شديد، اغاني شديده. ايوه ارقص يا حبيبي، هز يا وز، اغاني كده تدعو للحماس. وراح هنا سوبر ماركت خد كل مشروبات الطاقه عشان يساعد نفسه شويه، وهوب عمال يشرب ويبلبع. ركب هنا العربيه وراح لواحد اسمه كارلوس رئيسه في الشغل، قال له اطلع لي فوق وانقذني يا معلم. فين الدواء؟ قال له مفيش دواء، انا معرفش حاجه عن الموضوع ده خالص، منك لله. اصحى روح امك، اصحى وصح امك، اصحى بيه، اصحى محترم، اصحى وصح امك. نرجع للفيلم تاني، خليكم معايا. خرج جيف من المكان وراح يركب التاكسي. السواق قال له ما انتش راكب فيه انت مبلول، ضرب وخد التاكسي منه وقعد يجري. وكلم الدكتور بيقول له انت خدت الدواء ولا لسه؟ قال له لا لسه ما خدتوش. قال له لازم تاخد جرعه بسرعه لانك كده هتموت. راكب العربيه جاله تليفون من واد اسمه كايلو، قال له تعالى يا باشا اخو ريك موجود هنا. راح على المطعم اللي اخو ريك موجود فيه واستدرجوا البر عشان يخلص عليه. خبطوا على ايده، قطع ايده بالسلاح وضربوا طلقه في دماغه، خلص عليه واتصل بالواد ريك. قال له انا قتلت اخوك وخدت السلسله بتاعت جدك كمان. كده ريك هو اللي هيدور على جيف عشان يخلص عليه. بدأت القصه يا رجاله. راح هنا الدكتور قال لها انا عايز الدواء ده. قالت له ما اقدرش اديهولك، لكن واحد واقف قال له ده موجود في بخاخات الانف يا معلم. خد كام علبه كده عشان يحقن نفسه وراح المستشفى. وهي بلغت الشرطه، لبس لبس العيانين وهدت الدكتور بالمسدس عشان يديله الجرعه. وفعلا خدوا على جوه الغرفه وقام جاي مديله الجرعه واداله صدمه كهربائيه. وبدل ما ياخد جزء من الجرعه بس زي ما الدكتور قال له، خد الجرعه كلها وحقن نفسه بيها. فهايبر يا رجاله وقعد يجري في الشارع زي المجنون. دي هايبره بقى والدنيا باظت معاه خالص. والدكتور بيتكلم في التليفون بيقول له معلش انا جاي لك كمان يوم. خد موتوسيكل موحد في الشرطه قاعد يخمس بيه ويعمل بيه شويه شغل كده وعمل حادثه في الاخر. كلم البت حبيبته قال لها انا هاجي ليك عشان نخرج مع بعضينا.
وهنا الواد ريك زعلان على اخوه. راح جيف لحبيبته قاعد يتكلم معاها، ايه اخبارك ايه الدنيا؟ قالت له كله تمام. قال لها يلا عشان نخرج من هنا. الاتنين واقفين بره بيراقبوه مستنيينه. خرج من معاها وقعد يضرب فيهم وشلوحهم واداهم علقه متينه جدا من غير ما تاخد حبيبته بالها. قال لها يلا بينا يا باشا عشان نخرج. هم قاعدين هنا وعازمها في المطعم. قال لها خلاص انا هسيب المنظمه ديت، وهي كانت بتحسب ان هو سابها اصلا. هسيبها عشان خاطرك يا باشا. ماشي يا جيف؟ قالت له بقول لك ايه، ابعد عني انا مش مصدقاك. اتصل بالتليفون هنا، جاله تليفون تاني. قال له يا معلم تعالى، ريك وعصابته موجودين في المستودع. هنا السواق لاحظ انه تعبان، اداله شويه كده مسحوق ولا ايه ما نعرفش، خلاه هايبر خالص وقعد يضحك زي المجنون، لكن بدا يفوق شويه. راح المستودع لقى صاحبه مقتول، وده واحد من العصابه يقول له خلاص انت بقيت كارت محروق والشرطه بتجري وراك وبتهددك، انت كده كده لازم تطلع من المنظمه اللي احنا فيها، فهمت ياض؟ بيبص لقى حبيبته ايف قاعده هنا مربوطه، قعد يضرب بالرصاص زي العشوائيين كده لحد ما قتل له 2 3 وجات له طلقه كده في رجله، لكن قدر يهرب هو وبنته حبيبته، وراح جاري هو وهي بالعربيه عشان يهرب من العصابه، وراح هنا المكان ده عشان يقدر يحقن نفسه او يعالج ركبته اللي باظت. الدكتور بيكلمه وقال له ايه عملت ايه يا معلم؟ قال له كلام، قال له انا جيت العياده. راح له قال له على فكره العلاج ده الدواء ده ملوش اي علاج، وهنا قال له طب اديني اي جرعه تخليني حتى اقدر اواصل الحياه لمده ساعه. حقنه هو كده بالادرينالين ده وقال له خلي بالك انا هديك جهاز كده عشان ينظم حياتك لاطول فتره ممكنه. واتصل هنا المعلم جيب بريك وقال له لازم اقابلك واديك سلسله جدك وتديني انت الترياق ده عشان اخف من اللي انا فيه. راح لقى كارلوس قاعد معاهم متفق هو والواد ريك عليه، يعني لقوا هما الاتنين متفقين عليه ان هما يموتوه، خدوا منه الجهاز. الواد قاعد هيتجنن. الواد جيف قال له انت جيت لقضاك هنموتك. لقى الراجل اللي كان هيقتله في اول الفيلم يا جماعه ماشي من الناس اللي معاه العصابه وراح قتل الناس كلها وقطع ايدي الواد ريك. وهنا الواد جيف هنا مجنون بدأ يتعب تاني، لكن ان شاء الله هيفوق فعلا. فاق راح على المعلم كارلوس رئيسه وخلص عليه، لكن هنا ريك حقنه بالحقنه، اداله جرعه تاني من السم. قتل المعلم كارلوس وشد المعلم ريك من الطياره وبقوا هما الاتنين في الهوا سوا كده، الاتنين هيموتوا. مسك الواد جيف ريك وخنقه وقتله في الجو، بيكلم حبيبته بيقول لها انا بحبك قوي واشوفك امس. كده خلص الفيلم يا رجاله. باي يا بشر. اصحى يا امك، اصحى وصح امك، اصحى يا بيه، اصحى محترم، اصحى وصح امك. اشترك يا بيه في القناه، اشترك يا بيه.